باي باي. اي الطيارة كابتك ولايتك. ها صاحبي التونسي هذا جمعنا له حسابه قلع. اي باش ما تعاودش تهضر على المغرب، روح هذاك الملعب ديال رادس وبقى تشوف هذاك ال gazon راه تما محفر والدنيا محفره، هذاك هو اللي يخدم لك. المغرب كبير عليك، والشعب المغربي راه شوف، الشعب المغربي راه هنا للتربية والتعليم. اللي يدخل وغلط خرج غير منا ولا منا رانا نربيوه. والله غير ربيناكم بالواحد تتوليو تستعرفوا بالبنيه التحتية ديال المغرب. راه كاين واحد اخر، ها الزوج راني جبت لكم partage. صعوبة المناخ، وعطيوها الأمطار لي. اللي ما قصتش. هتسمعوا الجو. استاد بعيد تقريبا على وسط الرباط ب 25 كيلومتر. كما كنا رينا اليوم المنتخب لعب sold out ب sold out، اذا التذاكر الكل تم بيعها واقتنائها من جماهير المنتخب التونسي. صحيح ما ريناش استاد معبي كما تصورنا، بما انه التذاكر الكل بيعت. يمكن النقطة السوداء اللي حبيت نشير لها هو لوم على التنظيم. كي يبدا ستاد كيما ريناه مش مغطي، déjà les conditions صعاب، زيد les parkings تعباو. كيما نعرفوا يتسمى ستاد فرعي، هو ستاد اولمبي، donc les parkings ما رفعوش. هذاك علاش حطوا جمهور المنتخب بعيد 4 كيلومتر، مشاو على ساقيهم في المطر هذيك. Donc تضحيات جسيمة من جمهور المنتخب التونسي، وهذا ممتاز جدا انيس وريناه اليوم. سمعتوا هذا خونا هذا؟ يبان لي جهلوه هذو، جهلوه التوانسة هاد الجوج هذو. بعد كسات لهم هذا خونا هذا عاود هو قال لك ربع الملعب ديال الاولمبي بعيد على الرباط ب 24 كيلومتر، والملعب الاولمبي جاي في وسط المدينه، وقال لك الظروف والامطار وطاطات وباطات. خويا شوف هذا ال partage وما نبغيوهش يقعد هنا، غدوه يرحل هذا، يقلع حتى هو، يقلع يلحق صاحبه حتى هذا يقلع. هذا غادي نطلعوه direct في العماري. شوف بن عاشور، شوف انا حطيت لكم بن عاشور هنا وكل شيء، الناس استعرف والمدرب ديالهم استعرف، حانيبال استعرف. حطيت لكم المدرب ديالهم حانيبال حتى هو اللاعب استعرف، قال لك بنيه تحتيه وكان الدخول سلس وجمهور الدخول سلس. هاد الناس جهلوا، هادو مدفوعين، هادو مدفوعين، جيو لها 100%، هادو مدفوعين. قتلنا لهم الاولى كمال مهوي، صيفطنا كمال مهوي الاول اللي صيفطوه ما كلاتش، صيفطوا واحد اخر فاروق. فاروق والله ما نعقل عليك، اما شوف انا حطيت لكم الصورة ديالو ديالنا، داك الجزائري ديالنا حتى هو غادي نصيفطو شوف غدوه نديروا عليه حمله، غدوه نبداو نديروا عليه الحملة تاع الصح. هذاك اللي قال لهم الملاعب فوقاش تخدموا وكذا منا وبقى يشكشك في الملاعب، هذاك نقلعوا له الكارطه ونصيفطوه. هذا الانسان ما يقعدش، حتى هو يمشي. يلا كثروا ال partage وشوفوا les hashtags وديك الحمله، الحملة ما كانش حمله تنقيه، حمله تنقية من الشعب المغربي، وغادي نربيوهم. شوف راه والله الشعب المغربي اللي غادي نربيوهم، هادو يترباو، هادو ما يبقاو يسمعوا المغرب يبقاو يخافوا، لانهم باش تجي حتى المغرب وتطاولوا على المغرب بهذيك الطريقة. هذا قال لك اودي انقطاع الكهرباء وكذا من، الحمد لله المغاربة intelligents، طراق سجلوه وصيفطوه. هذا كذلك خاص هاك، خاص التربية والتعليم تعاونوا، صحافه، الشعب، كلشي يتعاون، كلشي. هذه حمله بغاو داروها، ولكن الحمد لله فقنا لهم في كمال ما هو سقدناه، نزيدوا نفوقوا لهم في هذو عاود نسقدوهم. عندنا هذاك فاروق، كاين هذيك القناة ديالنا الدوليه، هذيك الجزائر الدولية حتى هي نسقدوها، لانه ماشي اليوم ماشي تجي عندي انا تضحك تما ها ها، حتى هذاك نسقدوه. ما تخليوهمش هذوك في الشارع، هذوك غدوه ان شاء الله نبداو الحملة ديالهم حتى هذوك، القناة الدولية ديالنا ولا هذا فاروق، هذا الصحفي، ما عرفت كاع الصحفي ديال كيلو، كاملين كاملين يتنقاو صافي. ما كانش الضحك مع اي واحد، ما تضحكش مع شي واحد. راك سمعتوهم في القنوات يقول لك الجمهور ما كانش وشوهوا فيك والجمهور. واش انا غادي ندخل نتفرج الكابون ولا غير؟ واش المغاربة يدخلوا يتفرجوا ويشجعوا شي؟ خاطيهم، راهم يدخلوا يتمتعوا ويشوفوا. ولكن شكون اللي مسؤول على هذه؟ افريقيا هي المسؤوله، ولكن هذه حمله من ممنهجه. علاش كاس افريقيا ديال كوت ديفوار ما هضروش عليه؟ وديال حنا ديال كوت ديفوار شحال مشينا 1000 متفرج ولا 2000، علاش ما هضروش على كاس افريقيا ديال؟ ولكن بغاو يديروا هذه الحملة لانه شافوا النجاح الباهر ديال المغرب في البنية التحتيه، في الشتاء طيح ما شاء الله والميادين ما تاثرتش، في الفنادق. يبغاو يدبروا هذه الخلالات. شافوا مع هذاك بوشمه ديالنا حفيظ الدراجي البارح، ولكن اليوم يبان لي ضرب الطم، اليوم سكوت لينا وشاف الحملة كبرت عليه. شافوا جابوا صيفطوا كمال مهوي، صيفطوا هاد الزوج حتى هما خالصين معاك وعارفين مين خالصين بلا دارك وفاهمين، بلا ما نزيد نخرخر عليها، راه باين كلشي باين يعني. ولكن الحمد لله هذا العرس ينجح، بان نجحوا والدين ما هذا العرس هذا نجحوه، تربيو هاد الناس هادو يترباو. هاد العرس خصو ينجح باش نربيوهم، وباش تنجحه هو هاد نقيو هاد المحيط هادو اللي شفناه غلط، غير غلط طيارة وركبه طيارة و les partages و les hashtags، والله غير يركب ويقلع، والله ما يقعدها دقيقه. لانه هاد الناس جهلوا جهلوا. البارح خرج اعلامي يقول لك الضوء ما كانش ويتكسل وكذا منا. الحمد لله المغاربة بدرق صح. ايه تكذب تكذب في وجههم، تحشموش. جا هذا عاود قال لك 24 كيلومتر باش بعيد الملعب على ما هذا، راه خاصو هو partager، هذا خاصو يمشي. قال لك 24 كيلومتر، وزاد قال لك الشتاء والامتار، وهو يقلل من الانجاز ديال، والملعب جاي في وسط المدينه، الملعب الاولمبي جاي في وسط المدينه، باش تعرف بنادم كيفاش داير. الحسد والغيره، مالكم جهلتو؟ الغيرة والحسد والبغض، ها ورا بلاد شريفه هذيك. راكم شوف ديروا اللي ديروا، شوف ربي شوف الامطار ما ريضت ملي بدات la Coupe d'Afrique. شوف سبحان الله العظيم، الميدان اللي تتفرج فيه، تحل فيه التلفزيون تفرج شي مقابله، الامطار طيح، وانت تتفرج في المطار بحال تتفرج في اجواء اوروبيه. الميدان، الملعب شاد روحه، الملعب مزير، الخدمة من تحت مخدامينها. يعني راه قطر طاحت شوية غترت، راكم شفتوه. اوروبا تطيح شوية تغتر، ها المغرب ما شاء الله. العالم عارفه كيفاش. راه خصك مدرسه، المغرب مدرسه، اللي بغى يجي يتعلم شي عند المغرب يتعلم. راه الا كنا حقانيين واعلاميين حقانيين وصحفيين حقانيين، surtout حنا بعد الدولة ديالنا راك ما كانش، كان زعما الزريبه وصحافه الزيكو، هذوك ما كاينينش. راه normalement يقول كلمة الحق، هو في قلبه، في خاطره ولا مع صحابه في القهوة يقول لهم اودي عمي فوقو. بصح يجيك البلاطو، تجيك واحد اخر، يجيك بشر اخر. توانسة كاملين، راني حطيت لكم قبيله، حكام حطيت لكم التدوينات ديال الناس كاملين توانسه، تدوينات ديال les pages، تدوينات ديال les pages المصريين، هما توانسة واسمه، تدوينات ديال هذاك سليم بن عاشور، تدوينات ديال بزاف الناس. قال لك المغرب تفوق، بنيه تحتيه عالمية حاملت. ويجيو هادو يبغوا يقزموا، تا حنا غادي نقزموكم واحد واحد، غادي نردوكم تمشيو هكا. ما ب... جا الفندق الله الله، والماكله الله الله، والتبردي الله الله، ويضرب في les gâteaux، والدو البيفي قداش محطوط قدام الصحافه، البيفي الله الله، وجاي باغي تقردع في المغرب. ها وتلاقيت مع المغاربه، يا والله القسم لا تلقوك. شكون اللي يبغي على بلادو؟ واش انت راه كاين معك صحفيين سي محمد، دير اي خطا تقلع لك الشارة، تقلع لك البطاقة وسرحه. قال لك كيما قال حميده سرحه، كان يسرحه سرحه باش ترباو. هكذا نقيو شويه، نقيو البطوله، خصنا البطولة هذه نقيوها. ما يمكنش البطولة باش تنجحها خصك تنقي هذا المحيط المعفن، وهي ناجحه، هي غادية ناجحة والعالم كامل مستعرف بها، ويجيك هذا المحيط المعفن هذا اللي ما يسوى حتى 4 دورو، يقول لك اودي واحد قال لك 24 كيلومتر. ها رب العالمين، هذا ماشي تشده وديك 24 كيلومتر. هذا اللي كنت قدامه قال 24 كيلومتر، نشدهم هذا الخو نقول له روح نوريك 24 كيلومتر. ها المدينه، ها وسط المدينه، قال 500 متر على المدينه، ها TGV راه تما ال train، ها القطار.